محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي وارض عن المشايخ، يا ربي فارحم والدينا. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي وارحمنا جميعا، يا ربي وارحم كل مسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي واغفر لكل مذنب، يا ربي لا تقطع رجانا. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي يا سامع دعانا، يا ربي بلغنا نزوره. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي تغشانا بنوره، يا ربي حفظك وأمانك. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي واسكن جنانك، يا ربي أجرنا من عذابك. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي وارزقنا الشهادة، يا ربي حفظنا بالسعادة. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي واصلح كل مصلح، يا ربي واكفي كل مؤذي. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي نختم بالمشفع، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي أسري كل
السلام عليك السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأزكياء السلام عليك زين الأنبياء بحرمتهم وأمتنا
بحسن الخاتمة يا الله بحسن الخاتمة لي خمسة أدفي بها حر وباء الحادمة لي خمسة أدفي بها حر وباء الحادمة المصطفى والمرتضى المصطفى والمرتضى وابناهما وفاتمة وابناهما وفاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بحسن الخاتمة صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي الغالب الولي الطالب الباكث الوارث المانح السالب عالم الكائن والباكن والزاكل والذاهب يسبهه الغافل والماكل والطالئ والغارب ويوحده الناطق والصامت والجامد والذاكب يضرب بعدله الساكن ويسكن ببطله طارب لا إله إلا الله حكيم أظهر بدع حكمه والعجائب في ترتيب تركيب هذه القالب خلق مخا وعظما وعضودا وخروقا ولحما وجلدا وشعرا بنظم معتلف متراكب من ماء دافق يخرج من بين صلب والتراكب لا إله إلا الله كريم بسط لخلقه بساط كرمه والمواهب